بسم الله بسم الله بسم الله au nom d'Allah بسم الله بسم الله in the name of Allah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أبطال. درسنا اليوم عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه، الغلام المعلم. كان عبد الله بن مسعود رضي الله عنه مثل كالكثير من غلمان قريش يعمل في رعي الأغنام، وذات يوم رأى شيخين يتجهان نحوه وقد بدا عليهما الجهد، فسلم الشيخان على ابن مسعود رضي الله عنه وقال له: يا غلام، احلب لنا هذه الشاة كي نطفئ بها ظمأنا. فرد ابن مسعود رضي الله عنه: لا أفعل، فالغنم ليست لي وأنا عليها مؤتمن. لم ينكر الرجلان قوله وبدا عليهما الرضا، ثم قال أحدهما: دلني على شاة صغيرة في السن لم ينزل عليها اللبن. فأشار ابن مسعود رضي الله عنه إلى شاة صغيرة، فتقدم منها الرجل وأخذ يمسح عليها بيده وهو يذكر عليها اسم الله. فنظر إليه ابن مسعود رضي الله عنه في دهشة وقال في نفسه: ومتى كانت الشياه الصغيرة تدر لبنا، لكن ما لبثت الشاة أن نزل منها لبن غزير وشرب منه هو وصاحبه، ثم سقيا ابن مسعود معهما وهو لا يكاد يصدق ما يرى. فلما ارتويا قال ابن مسعود رضي الله عنه: علمني هذا القول الذي قلته. قال له: إنك غلام معلم. كانت هذه بداية قصة عبد الله بن مسعود رضي الله عنه مع الإسلام، فلم يكن الرجل المبارك إلا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولم يكن صاحبه إلا أبا بكر الصديق رضي الله عنه. أسلم عبد الله بن مسعود رضي الله عنه ولزم الرسول صلى الله عليه وسلم حبا فيه. كان ابن مسعود رضي الله عنه من أقرأ الصحابة للقرآن وأفهمهم بمعانيه، وقال عنه الرسول صلى الله عليه وسلم: من سره أن يقرأ القرآن رطبا كما أنزل فليقرأه على قراءة ابن أم عبد، أي عبد الله بن مسعود رضي الله عنه. رواه أحمد. وهو أول من جهر بالقرآن. ذات يوم اجتمع أصحاب الرسول صلى الله عليه وسلم وقالوا: والله ما سمعت قريش هذا القرآن يجهر به أبدا، فمن يسمعهم إياه؟ فقال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: أنا أسمعهم إياه. ثم ذهب إلى فناء الكعبة وبدأ في تلاوة سورة الرحمن جهرا وعلانية. وهكذا كان عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أول من جهر بالقرآن بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم. هيا يا حسان، أجبني، ما اسم الغلام المعلم؟ نعم يا أستاذ، اسمه عبد الله بن مسعود رضي الله عنه. أحسنت يا حسان، جزاك الله خيرا. هيا يا محمود، أجبني، ماذا كان يعمل عبد الله بن مسعود رضي الله عنه؟ نعم يا أستاذ، كان عبد الله بن مسعود رضي الله عنه يعمل مثل الكثير من غلمان قريش، يعمل في رعي الأغنام. أحسنت يا محمود، جزاك الله خيرا. هيا يا حسان، أجبني، ما اسم الشيخان الذي قابلهم عبد الله بن مسعود؟ نعم يا أستاذ، الشيخان هما سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وصاحبه أبو بكر الصديق رضي الله عنه. أحسنت يا حسان، بارك الله فيك. هيا يا محمود، أجبني، ما اسم أول من جهر بالقرآن؟ نعم يا أستاذ، أول من جهر بالقرآن هو سيدنا عبد الله بن مسعود رضي الله عنه. أحسنت يا محمود، جزاك الله خيرا. هيا يا حسان، أجبني، ما اسم السورة الذي قرأها عبد الله بن مسعود عند الكعبة؟ نعم يا أستاذ، اسمها سورة الرحمن. أحسنت يا حسان، جزاك الله خيرا.
هيا يا محمود أجبني، ماذا قال عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ نعم يا أستاذ، قال عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سره أن يقرأ القرآن رتبا كما أنزل فليقرأه على قراءة ابن أم عبد، أي عبد الله بن مسعود رضي الله عنه. أحسنت يا محمود، جزاك الله خيرا ونفع بك الإسلام والمسلمين. جزاك الله خيرا يا حسان، ونفع الله بك الإسلام والمسلمين. هيا يا حسان، اذكر موقفا يعبر عن حب عبد الله بن مسعود رضي الله عنه للرسول صلى الله عليه وسلم. نعم يا أستاذ، الموقف هو لزوم عبد الله بن أم مسعود رضي الله عنه لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. كان ابن مسعود رضي الله عنه من أقرأ الصحابة للقرآن وأفقههم معانيه، وقال عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سره أن يقرأ القرآن رتبا كما أنزل فليقرأه على قراءة ابن أم عبد، أي عبد الله بن مسعود. أحسنت يا حسان، جزاك الله خيرا، ممتاز. هيا يا محمود، اذكر لي موقفا يدل على أمانة عبد الله بن أم مسعود. يا أستاذ، الموقف هو عندما أتى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وسيدنا أبو بكر الصديق إلى عبد الله بن مسعود وطلب منه أن يحلب لهم إحدى هذه الشاة، فقال: لا، إنها ليست لي، أنا مؤتمن عليها. هيا يا محمود أجبني، اذكر لي ماذا كان موقف عبد الله بن مسعود عندما رأى اللبن ينزل من الشاة الصغيرة. نعم يا أستاذ، لقد اندهش كثيرا، وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: علمني من هذا القول الذي قلته، فقال له: إنك غلام معلم. أحسنت يا محمود، جزاك الله خيرا ونفع بك الإسلام والمسلمين. هيا يا حسان أجبني، ما اسم صاحب الرسول صلى الله عليه وسلم الذي كان يرافقه في هذه الرحلة؟ هيا يا محمود أجبني، اذكر لي موقفا يعبر عن شجاعة عبد الله بن مسعود رضي الله عنه. الموقف هو يا أستاذ عندما قال صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أن قريش لم تسمع القرآن جهرا، فقالوا: من يسمعهم؟ فقال عبد الله بن مسعود: أنا أسمعهم إياه. ثم ذهب إلى فناء الكعبة وبدأ في تلاوة سورة الرحمن جهرا وعلانية. أحسنت يا محمود، جزاك الله خيرا ونفع بك الإسلام والمسلمين. في رعاية الله من درس اليوم، جزاكم الله خيرا، في رعاية الله. رواء الروح عزم وحماس وطموح، نقرأ آيات ترفعنا نبني بالقرآن صروح. في حلقتنا رواء الروح.